بس سيادة رئيس الوزراء مات عطشان. الله يسلمك واجرك. هذا اتصالك هو جيد، خاصة هذا اتصالك كافي. صدق بالله العظيم انا بالناصريه بالحدث، وهو صار خلل، بس انا حافظت على مؤسسات الدولة اللي كنت على حرمها. بالطب العدلي جت الاذاعات، قلت لهم انا ما، لان تشوفون ابني هسه تاخذون مني معلومة، المعلومة ما انطيها الا وزير الدفاع لو رئيس وزراء، القصد يعني. ليش احنا من النوع، احنا شيخنا محمد بن عباس هذا علمنا على انه احنا نقوم الدولة، ما نهدم الدولة. حتى اذا نلقى خلل، حتى اذا خلل هنا هناك، اهم شيء تنجح حكومتك وتنجح فريقك. صدق بالله. وهذا اتصالك بي، انا ما اريدك تجي، ليش ما اريدك؟ اللي عندك مهمات اكبر من عندي. وبعدين ابن من وديته للعسكريه، هو سميته شهيد قبل لا يستشهد، صح ولا غلط؟ هسه استشهد باول يوم، وهذا اللي تاسى بمن؟ بالامام الحسين وصحابته، بس سيادة رئيس الوزراء مات عطشان، هاي اللي اي مات عطشان. اريد لجنة من حضرتك، لان البقوا هم اولادي، هسه جوني البقوا هم اي. أنا بس المقصر، بس مؤسسة بيها ناس كوادر، بيها محترمين، بنوا المؤسسة صح. احنا ما نحاسب على حدث المؤسسة كلها، لا لا، مؤسساتك جيدة، وانا من يم السده ورجال لا عسكري ولا هذا، اقول لك بارك الله بيك وبحكومتك، وان شاء الله يكثر امثالك. وانا ممنون منك وياك الشيخ، ممنون منك، ممنون ممنون.